بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. احنا صلينا الصبح، بعدها قرأنا سورة الواقعة للرزق، وبعد ما تريقنا وشربنا شاي. طبعا اليوم يوم الجمعة، فعندنا وفاء نذر، فقررنا نطبخ طرشانة. احنا رايحة اجيب الشكر الطرشانة. احنا الطرشانة انطبخت وصارت تخبل. بعدها قررنا نطبخ دجاج وياها تشريب دجاج برعاية الوالدة، الله يحفظها ويطول بعمرها. احنا غسلنا التمن وحضرنا الباقلة والشبنت، وهنا طبخناه. هاي الصينية طلعناها للجوارين. وألف عافية على قلوبنا.